أما الكلام فيما يتعلق بصيام يوم عاشوراء فالكلام هذا من جهات متعددة. أول هذه الجهات ما يتعلق بمسألة فضل الشهر الذي هو فيه وشهر الله المحرم. شهر محرم هو من الأشهر الحرم وقد جاء فضلها في كلام الله سبحانه وتعالى وبيان أيضا عظيم الذنب فيها، ولهذا قال الله عز وجل فلا تظلموا فيهن أنفسكم. قد جاء عن عبد الله بن عباس عليه رضوان الله تعالى كما روى ابن جرير الطبري من حديث علي بن أبي طلحة عن عبد الله بن عباس أنه قال في قول الله عز وجل فلا تظلموا فيهن أنفسكم، قال جعل الله فيهن الذنب عظيما وجعل العمل والأجر عظيما، وهذا من دلالة العكس. وهذا في شأن الله المحرم من جهة العمل على سبيل إطلاق الأمر فيه مفضل، وأفضل شيء في هذا وما جاء الدليل بخصوصه كصيام يوم عاشوراء وهو صيام العاشر من شهر محرم، وإنما سمي بعاشوراء لكونه اليوم العاشر. والصيام فيه على سبيل العموم أفضل من غيره، ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم يقول كما جاء في حديث أبي هريرة قال أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وهذا على سبيل العموم. فلو صام الإنسان يوما أو يومين أو ثلاثة في شهر المحرم أفضل من غيره من الأشهر سوى رمضان. وصيام يوم عاشوراء كما جاء النبي عليه الصلاة والسلام كما في مسلم من حديث أبي قتادة أنه النبي عليه الصلاة والسلام سئل عن صيام يوم عاشوراء قال يكفر السنة الماضية، وهذا فيه دليل على فضله على غيره. وكذلك أيضا من جهة أصل مشروعيته ومنه وفضل عظيم جعله الله سبحانه وتعالى على أمة الإسلام عموما وجعله على موسى وكذلك قومه خصوصا. وقد جاء النبي عليه الصلاة والسلام كما في الصحيح من حديث عبد الله بن عباس أن النبي عليه الصلاة والسلام لما قدم المدينة وجد اليهود يصومون فسأل عنه فقالوا للنبي عليه الصلاة والسلام هذا يوم نجى الله فيه موسى وقومه وأغرق فيه فرعون وقومه فنحن نصومه شكرا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم نحن أولى بموسى منكم، فصامه النبي عليه الصلاة والسلام وأمر بصيامه. من الأمور التي تدل على فضل صيام يوم عاشوراء أن صيام يوم عاشوراء كان واجبا قبل فرض رمضان ثم نسخ إلى الاستحباب، وأفضل المستحبات التي كانت واجبة ثم نسخت إلى الاستحباب. وأما مشروعية الصيام فيه وكذلك أيضا صفته فصيام يوم عاشوراء يكون صيام يوم العاشر، والأفضل في ذلك أن يصوم يوما قبله مخالفة لطريقة اليهود الذين كانوا يصومون العاشر مجردا. والدليل على ذلك ما جاء في حديث عبد الله بن عباس أن النبي عليه الصلاة والسلام لما كان يصوم العاشر قيل له إن يهود تعظم هذا اليوم، فقال النبي عليه الصلاة والسلام إن كان العام المقبل بإذن الله صمنا التاسع، فقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذن فمسألة المخالفة مهمة، فيصوم اليوم التاسع والعاشر، وإن صام العاشر مجردا فقد استحق الأجر الوارد في الحديث السابق لتكفير سنة تامة. أما صيام 3 أيام يوما قبله ويوما بعده فهذا قد جاء النبي عليه الصلاة والسلام ولا يثبت فيه شيء، ولا أعلم أحدا أيضا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان يصوم 3 أيام وإنما يصوم اليوم التاسع. وقد جاء عن بعضهم أنه كان يصوم 3 أيام على سبيل الاحتياط من التابعين كطوس بن كيسان وغيره. ولهذا نقول إن السنة في ذلك هو طريقة النبي عليه الصلاة والسلام. ولفضله وأهميته كان النبي عليه الصلاة والسلام يأمر أيضا من يذهب إلى القرى من ينبههم بصيام فضل يوم عاشوراء، كما جاء في الصحيح من حديث الربيع أنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يبعث إلى القرى فيأمرهم بصيام يوم عاشوراء، من كان صائما فيتم صومه ومن كان مفطرا فيمسك، يعني يمسك بقية اليوم، بل كانوا يصومون الصبيان أيضا. وهذا يدل على فضل هذا اليوم وجلالة قدره. هذا من جهة المشروعية والفضل الذي ينبغي الإنسان أن يعتني به في أمره وفي أمر أهل بيته. في جانب آخر ما يتعلق في مسألة ما يحدث في هذا اليوم. هذا اليوم صادف قتل الحسين عليه رضوان الله تعالى، وحدث فيه جملة من البدع من إحداث الأحزان ونحو ذلك، وكذلك اللطم وما يحدث فيه من بدع واجتماع لأجل مثل هذا الحزن. نقول إن مثل هذا اليوم هو يوم شكر لله عز وجل وينافي مقتضى التشريع بصيام هذا اليوم، وهذا من الأمور المنكرة من جهة العقل فضلا عن كونها منكرة أيضا من جهة النقل. ودليل ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم شرع مثل هذا اليوم لصيام يوم عاشوراء شكرا لله سبحانه وتعالى. فمخالفة ذلك بالحزن يخالف المقتضى. كذلك ما يجعل في هذا اليوم من أحزان لكون مقتل الحسين، هذا ينقض بأمور كثيرة، منها ما يتعلق بالعقل ومنها ما يتعلق بالنقل. الأمة الإسلامية ما يخلو يوم من الأيام إلا وفيها إمام مصلح قتل، فعلى هذا يلزم من ذلك أن كل السنة تكون أحزان، وهذا لا يعرف في لا أمة الإسلام ولا في غيرها أن أمة من الأمم جعلت يوما بمثل هذه الطريقة اللي يقام به من بدع وأحزان ونحو ذلك. بل إن علي بن أبي طالب عليه رضوان الله تعالى قتل قتلة بشعة وظلما عليه رضوان الله، ولم يفعل الحسين
الحسين ابنه بعده ذلك، وقد عاش بعده نحوا من 21 عاما وما فعل بأبيه، وهو أعلم بزمن قتل أبيه وساعته وكذلك يومه، وأدرى الناس أيضا بموضعه بمقتله، وعليه رضوان الله تعالى لم يفعل ذلك شيئا، بل إن أيضا آل الحسين عليه رضوان الله تعالى لم يفعلوا ذلك بعده، فكيف يفعل بهذا بالحسين عليه رضوان الله تعالى ولم يفعل بأبيه وهو أفضل لا عند أهل السنة ولا عند الشيعة. ويوم عاشوراء يشرع فيه الصيام، لا يشرع فيه غير ذلك مما يذكره بعض الفقهاء ما يتعلق بمسألة التنظف والتطيب وغير ذلك، فهذا إنما هو مخصوص بعبادة مخصوصة يكتفى بها على النحو المشروع، وما زاد عن ذلك فهو من أمور الإحداث، فالعبادة مفضلة ومعظمة في سائر الأيام، وعلى سبيل في شهر محرم على سبيل الخصوص، والله أعلم.